ينوق على المصارع ظل عبين عسى يمرنا بجثثهم ظل عبين بالخيام وسمعنا ظل عبينا يتهشم من حوافر خيل ومية يتهشم من حوافر خيل ومية ما وين يقلولي تون شلون ما وين وانا المدري بهالنوين ما وين تبعت الضعان لان الضعان ما وين حدا حدايهم واقطع سيدنا بارك الله بك احنا غير حسين ما عندنا وسيله